مساكم الله بالخير ومساءكم من اليوم الثاني عقب ما تفخ شفايفي. ترى للحين وارمي، مالكم شغل، للحين ما راح يطلع شكله الا بعد 3 ايام كذي يعني. المهم، رايحين مغسله اللي هي الغسالة وكذي عشان بغسل هدومي. يبا، انت ليش ما جايب هدومك؟ ما تبي؟ المهم، ما عنده الا انا. تدرون يعني البنات لازم هدومنا. الله الله الله، حصة كل هالچيس. ايوه، كل هالچيس، بس ما ندري. تخيلوا وين شو اسمه كايبه Tide اشتروا، حاطين machine بعد. انتم مستوعبين اللقافه انه مار وراي عشان بس يطالع؟ ابوي دايخه. خذينا الصابون. يبا، عندك خردة ولا راح تخرب؟ ما ادري، اتوقع هو خردة عادي. شنو 10 دولار يعني؟ اي، يلا تعال عيل. بس بكم؟ انا ابي هذه حديثة بس ما اعرف شلون. okay، so خلكم انتو هني، خلوني انا اركز بشغلي. والله صاير شغل ما ادري يا جماعة، ترى حلجي عورني. okay، يعني للحين هني وارم معور. لا، هذا مو نشافة، بس هاي صعبة شكلها. هذا كم؟ ها؟ نعم. بس مو كل خلص. شنو، ما حطيت وايد. شلون؟ يعني الحين الغسله الثانيه. ثاني. طالع لورا يجون بعفش، ما اقدر اشتري لانه طالعني ولا قلت طالع لورا. وقسم بالله يبا شكلهم هذول مو مغسلين صار لهم سنتين. بول، okay، شنو حسسك المطعم؟ ها؟ انا حسيت بالمباركية والله، اللي يبيعون كذي. شوفوا يا جماعة، يحطون كذي اشياء. والله حسيت كنا بالمباركية، هذول اللي يبيعون حلويات وشي، انه هم كان في حلويات وكذي. هو already المطعم شكله مال عربي لانه مكتوب بالعربي ايراني. اشتراك ما ادري. المهم انه مكتوب بالعربي وفي بالانجليزي وفي لغات. والحمد لله خلصنا الاكل وطفحت الكرشه، ويبدا يومنا العجيب. اليوم طبعا راح نروح اماكن حدها عجيبه ولازم تزورونها بامريكا، ومن احدى الاماكن اللي راح نروح لها هي شارع المشاهير، شارع هوليوود. هوليوود يا هوليوود، لا مو لايقه. photoshoot يا photoshoot، راح نسوي هناك ال photoshoot يا photoshoot. so راكبين سياره او بنروح السياره وراح ننطلق، ويلا. عاجبني مال pink، بس يا اخي هذا صاير زين، اذا شلته يطلع مو حلو. ها ها، ترى بشتريه عشان ديزني لاند، ولا اشتري من ديزني لاند، بس هذا حلو يعني حق طلعة. ايش طلعته هسه؟ والله كني رايحة اسوي رياضة جولف، قسم بالله. لا، عاجبني، بشتريه. oh my god يا جماعة، GTA هني، GTA هني. انا مو يعني مو GT هني، لا لا، انا already انا هني، بس GTA هذه اللي هي Vice City. oh my god، طاعوا نفس المكان يا جماعة الخير اللي نطق مسدسات ونلعب معاهم اونلاين وكذي. والله نفس المكان. شوفوا هني، حق اللي كان يلعب وياي، تذكرون يوم اركب ما ادري ويا منو، كان ننحاش منه بالسيارة وهو بسيارته وامشي. والله ونلعب بالمهمة صوب الالعاب، في مهمة هناك، ما ادري اذا قام تشوفون الالعاب. ايوه، وينها؟ ما تبين الكاميرا؟ اتوقع هني، يا اتوقع. بحر سانتا مونيكا يا جماعة الخير، البحر حد نار وتحسون انه في حياة، تقدرون تركبون قواري وكذي. ويا جماعة الخير، انا قاعد بصارخ لان اللي وراي وايد قرقة، وبغض النظر عن قبوس اليدين يعني مستانسة عليه. وشمس وحر، صدق صدق حر. يعني انا اقول لكم من الحين، اللي مو متحجر خل تحط tan وتتمشى، لونها راح يصير نار ونار وشرار. المهم، ليش حاطين stop؟ المهم، خليني اوريكم، تشوفوا الزحمة، حج مبرور، استغفر الله. حتى العروسة جاية ويانا، خلينا نوريكم وياها. شوف شوف، بسرعة بسرعة، خلينا نروح اركض عشان تشوفونها. قام اركض عشان تشوفونها وياي. okay، already انا راح اسوي zoom لان هي بعيدة زين وفشلة، يعني ما اشكر اخطها، وهي قامت تلحق فينا ركض. يلا يلا. ترى هذه. ثاني سنة اي فيها سانتا مونيكا، والسنة الأولى اللي جيت فيها هني كنت اجي فيها وايد زين، بس ولا عمري دشينا لنهاية شو اسمه هذا اللي فيه العاب اللي هو الجسر. لولو حتى طافك. يلا تعالي السنة الجاية. صدق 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 عجيب، يعني صدق طافت.